بسم الله الرحمن الرحيم. أنت الخالق وأنا المخلوق، يا سميع يا عليم هو الملك القدوس، يا حكيم يا قديم هو الملك القدوس. أنت الخالق وأنا المخلوق، يا رفيع يا منيع هو الملك القدوس، يا مبيد يا ودود هو الملك القدوس، يا بعيد يا قريب هو الملك القدوس. أنت الخالق وأنا المخلوق، يا حنان يا منان هو الملك القدوس، يا جبار يا متكبر هو الملك القدوس، يا مصور يا مفيد هو الملك القدوس. أنت الخالق وأنا المخلوق، يا مدبر يا شديد هو الملك القدوس، يا ملك يا قدوس هو الملك القدوس، يا سلام يا مؤمن هو الملك القدوس. ربي اغفر وارحم وأنت خير الراحمين، ربي اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. يا الله يا الله يا الله، الأمان والأمان الأمان، من زوال الإيمان يا دائم المعروف، يا قديم الإحسان ويا هادي المضلين، إياك نعبد وإياك نستعين، وصلى الله على خير خلقه محمد وآله أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس، السلام، المؤمن، المهيمن، العزيز، الجبار، المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، الرحمن الرحيم، بديع السماوات والأرض، من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي، وأتوب إليه. اللهم وأستغفرك لكل ذنب يدعو إلى الكفر، ويطيل الفكر، ويورث الفقر، ويجلب العسر. فصل على محمد وآل محمد، واغفره لي يا خير الغافرين. أنت الخالق وأنا المخلوق، يا سميع يا عليم هو الملك القدوس، يا حكيم يا قديم هو الملك القدوس. أنت الخالق وأنا المخلوق،
يا رفيع يا منيع هو الملك القدوس يا مبيد يا ودود هو الملك القدوس يا بعيد يا قريب هو الملك القدوس أنت الخالق وأنا المخلوق يا حنان يا منان هو الملك القدوس يا جبار يا متكبر هو الملك القدوس يا مصور يا مفيد هو الملك القدوس أنت الخالق وأنا المخلوق يا مدبر يا شديد هو الملك القدوس يا ملك يا قدوس هو الملك القدوس يا سلام يا مؤمن هو الملك القدوس ربي اغفر وارحم وأنت خير الراحمين ربي اغفر وارحم وأنت خير الراحمين يا الله يا الله يا الله الأمان والأمان الأمان من زوال الإيمان يا دائم المعروف يا قديم الإحسان ويا هادي المضلين إياك نعبد وإياك نستعين وصلى الله على خير خلقه محمد وآله أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه اللهم وأستغفرك لكل ذنب يدعو إلى الكفر ويطيل الفكر ويورث الفقر ويجلب العسر فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين أنت الخالق وأنا المخلوق يا سميع يا عليم هو الملك القدوس يا حكيم يا قديم هو الملك القدوس أنت الخالق وأنا المخلوق يا رفيع يا منيع هو الملك القدوس يا مبيد يا ودود هو الملك القدوس يا بعيد يا قريب هو الملك القدوس أنت الخالق وأنا المخلوق يا حنان يا منان هو الملك القدوس
يا جبار يا متكبر هو الملك القدوس يا مصور يا مفيد هو الملك القدوس أنت الخالق وأنا المخلوق يا مدبر يا شديد هو الملك القدوس يا ملك يا قدوس هو الملك القدوس يا سلام يا مؤمن هو الملك القدوس ربي اغفر وارحم وأنت خير الراحمين ربي اغفر وارحم وأنت خير الراحمين يا الله يا الله يا الله الأمان والأمان الأمان من زوال الإيمان يا دائم المعروف يا قديم الإحسان ويا هادي المضلين إياك نعبد وإياك نستعين وصلى الله على خير خلقه محمد وآله أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه اللهم وأستغفرك لكل ذنب يدعو إلى الكفر ويطيل الفكر ويورث الفقر ويجلب العسر فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين